مرايه. وهذا احلى في وقت الحج. ما يصير سنه. سوى السنه قبل هذه انا اروح طبعا على التالي عاد نقلبها تتلشت له تزعل. هذا رجال شوي. هذا كيف النوب عادي يرفع بداية لا نوع الدلميات عاشت ايدك. هذا الصور هم الشيفة شيف والله خباق قمر. لا ينحسد. لا صالح ما ينجح. ما لقيت. اي والله عود الزنية بدأ. انا اليوم مالي اكل طوش. مو لا تخاف تفضل. عبد الريم واحد طالع سفر لا ما تحسرك لازم تعال شاكر تعال ابوش كتشف صات عندك مشط عكافة عاد رحمون بل زيادة مشط. لا حاسب حساب رحمون. شد نقيب العلاوي مشط علاوي خلي يشدوا لك نقيب. شو اسمه؟ نصنا بعد حوالي بساعة 200 باليوم. اي ها؟ ابو شيل 200 عندي بس شوي تعبان. حمود يقول كان تذكر كرمني دخلني ورحت في باكيه. اول هذا نفسه بالضبط شاف. لا ما برد بعد شوي. تعال حمش الخبز. ليش ما ليش الصينية خليها جيب عاد التاثير. اليمين. احنا ما هو صار حد دلع يا ولد. عنب قالوا مبلى. قال زين ما تقدر تجيب لنا دلمي بقرة. محمد جالس يعطينا شاشه حد دلع. ما شاء الله. كم لحمش؟ صورنا الاخ هذا هذوك يشطون. حبه خدتي الاصلي. خاف معجب. مو لابس خير مع الاسف. صيني. يلا هذا هو. خير حمش. يا المقطعات. ما متفق الا الصينية والله. والله انه بس احيانا. والله النوم. ايه جبنا نحمش. مود بزفتك وشواها. ما يروح للصباح يرجع المقرب. بل ايه هسه لا موقع ورق القراب ويبين. والله اليوم ما ضاعت طلقه على طلقه 4 دنانير. اليوم انهان الدنيا والله. عرنوسه وصش مع الله والله. طبعا هسه هذا اجواء شخير ويا الشباب مصايدين دلمي. هذا راني ما مجرب هاي اول مره. شلونهم الريش يا هذا؟ كان الريش. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ينولي من صوت الورق. ما تريد فلفل؟ اول 3 طاوله.
اللي يريد في الليف الحاره موجود. 18. شنو؟ والله اشتقنا للسبش بس صعد الفراء. يعني صح؟ يقول زمان. الشباب حمش والسيد رحمونا طبعا مشكورين على هذا الطلعة الحلوة. طلع سفرات. إذا لا تنسونا بالاشتراك بالقناة، ما بقى شيء على الألف، وتعليق حلو مثلكم.